السلام عليكم، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بنا كاملين عند محل روانه شيك، مقاوله تبارك الله يلاه باديه. نتمنى كلكم تعاونوا معاها، واللي ما قدرش يعاون غير بال partage باش توصل اكبر الناس. فرجه ممتعه. السلام عليكم، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. انا في محل روانه شيك، بوتيك روانه شيك. Oui. ياك صحي ليا السيدة روانه؟ ام روان. ام روان، ام روان. محل كاين في جديده، خاص ب les foulards، les châles، داكشي. غنوريكم داكشي بالتفاصيل ان شاء الله، وكاين حتى حويجات اخرين ان شاء الله غنوريهم لكم مع الفيديو ان شاء الله. نبداو معكم les châles. راه كاين انواع كثيره، كاين الخيط، كاين lycra، كاين الحوايج اللي بغيتو، كاين imprimé بحال هادو اللي ورايا، كاين ثاني، اييه، كاين ثاني اللي uni لون واحد، كاين اللي dégradé فيهم جوج الوان بحال اللي غنوريكم دابا. هانتي بحال هادو راه ملي غتنيهم مثلا هكا، حيت ضروري حنا كنتنيو بحال هكا، غتني هكا وعاد غديري وغادي تدوري عاوتاني فيه النص الفوقاني. هانتوما كيفاش اللون اللي كتشوفوا دابا راه هو هذا اللون، هانتوما جاي بحال ال saumon، والنص التحتاني هانتوما راه فيه ال gris، كيجي fin. هذا راه كريب ياك؟ صحي ليا. كريب. وجبتي لي هذا. حتى هاد les bonnets تيجيو معاهم زوينين. اييه، كتقدري ديري كاع هاد ال bonnet، وإلا كان شي شال عاجبك راه تلصقي ليه ال bonnet ولا تولي ديريه معاه. فيهم les couleurs. اييه. هادو هانتوما 100% هاد ال bonnet راه قطنيين زوينين ديال هاد. تركيا. هانتوما ديال القطن ديال تركيا فنين، هانتوما راه ماشي دوك اللي عادي اللي كتباع ب5 دراهم. اللي تيقولوا لي ما تيبغيوش هنا الخياطه. باش ما كتبقى باينة ليهم. ما بايناش. هانتوما هذا راه bande جاي bande طويله، راه هذه راه حتى القفا حتى لهنايا، كتجي حتى لهنايا صافي. وهذه باش كتشدو هذا وفيه لاصق راه واسع تبارك الله، راه كبير. كيبقى عنده الحرية كيفاش تشدي في راسك. ما تيزمطش شعرك، ما قطن لا باين قطن، هذا واعر قطن تبارك الله. هذا شحال الشعر داير؟ هذيك 33 درهم. 33 درهم. هذه هذه راه 40 فيها انا الالوان. نخليهم 33. اي المهم راه اثمنه مناسبه. هادو فيهم الالوان. فيهم les couleurs. هادو راه فيهم الالوان اللي بغيتو ديروهم تحت les châles. فيهم les couleurs. هانتوما راه في la boîte ديالهم، هانتوما la boîte ديالهم ديال ميراي، راه اللي كياخذ سلعه ديال تركيا راه كيعرفها هي ميراي. هادو راه كيكونوا في هاد la boîte هادي. هذا جبدناه لكم من هنايا باش كاين noir. هانتوما la boîte ديالهم، ها هي هادي la couleur اللي كتكون فيهم. هانتوما هذا دابا راه هاد ال couleur هذا راه فيها هما، هانت هاد الكرونه، هذا ال blanc، هذا هو ال bleu، كل لون. هذا ال noir راه عندها 35 درهم. فين كتاخدي واحد ولا جوج بيض ولا كحل ولا بيج ولا هذا كتهناي كديريه للشالات كاملين. هانتوما هذا هانتوما راه العرض عريض، راه واخا طويه على جوج كاع وتعاودي تلويه راه غيجي وحريري زوين fin. فيهم les couleurs. اييه. شفتو كاين هاد le vert، كاين هذا فيه ال gris بحال nude. هانتوما فيهم les couleurs زوينين. واه فيه العرض، وهادو هما اللوينات. هانتوما كما كتشوفوا دابا راه هادو هما اللوينات ديالهم dégradé. هذا راه بحال الباج مع هذاك ال gris ولا زيتي ولا المهم خفيف، راه ملي غديريه مع اللبسه ديالك غادي يجي، غادي تحطيه معاه غيجي معاها هو هذاك. كاين ثاني هذا ياك، كاين هذا بحال bleu jean مع هذا الباج، مع الباج هذا راه fin حتى هو زوين، وراه حريريين هادو راه مبردين. وكاين هذا حتى هو فيه الابيض وفيه هذاك اللون بحال الاخضر بحال الباغ، هانتوما كما كيبان لكم دابا. هذا فيه الباج بحال ال saumon وفيه ال kaki، هانتوما كما كيبان لكم دابا حتى هنايا. وهذا فيه ال bleu marine بحال الازرق حتى هو يجي مع الجين، وغادي شيبي وغادي بحال الباج، بحال الباج بحال ال rose تقريبا، بحال ال saumon مفتوح. كاينين لوينات. المهم اللي بغاتو واللي مهتمة به راه تسول السيدة واش عندك هاد اللون، هاد اللون، راه تسكريني وصيفط ليها راه كتجاوب. les données وهادو المعلومات كلها راه غنخليها لكم في الفيديو. شحال هادو كيتباعوا راه ام روان؟ كنت دايرة لهم solde في العيد، 40 درهم، 80 درهم، دابا 85. 85 درهم. المهم راه اللي كيديروا فولار راه عارفين الاثمنه كيفاش دايرة، ديزين عليهم كريب، ديزين كل حاجة راه كيعرفوا الاثمنه كي دايرين وغيعرفوا. ثمن مناسب. لا ثمن زوين بزاف. كتصيفط للمدن الاخرين، كتصيفط لاي مدينة بغيتي راه توصلك ال commande ديالك حتى لعندك. بغيتي تصوب لك pack، راه بغيت نقول لك هذه الفكرة ديال les packs. بغيتي تصوب لك pack ديال اللوينات مثلا uni، بغيتي دير لك pack ديال les imprimés بحال مثلا هادو les imprimés هنايا ورايا، تصايب لك pack اللي فيه الوان مختلفة اللي تحتاجي مثلا ديري يكون châle imprimé فيه ال marron داك الكامل والفضي الديغراديات ديالو هكاك. هادو ديال تركيا تا هما كريب. بحال اللي بغيت تما نوريهم تما بحال هكا مجموعين باش يبانوا لهم اللوينات هاك. هانتوما تبارك الله اللوينات ودوك الكريب اللي ماشي، حيت كاين داك الكريب اللي عارفين هذاك راه كلشي كيعرفوه. السيدة راه عندها داكشي ال qualité، ماشي داكشي ديال الرخيص. الرخيص راه كتلقاوه partout. هانتوما دوك الباجات زعما اللي كيداروا بزاف، بحال مثلا pack يكون فيه مثلا هذا الموف، هذا راه موف بحال داك، ماشي داك الموف المغلوق. راكم المهم كيف كيبان لكم اللون هنا، راه هذاك هو اللون ال réel. هذا الباج، هذا الباج اللي غادي لل blanc، هذا اللي بحالو حتى هو. نتوما الديكراديات كاملين، هذا ال blanc، هذا اللي بحال القرفي شوية غادي لل grenat، هذا ال marron marron. المهم كتصايب لكم تشكيله ديال اللوينات، كدير لكم pack ديالكم وكتصيفط لكم الامانة ديالكم. توصلكم pack، كتختاري انت اللي بغيتي مع شي حاجة كيكون عندك. درهم. هادو 70 درهم. على 75. 2 متر على 75. بغيتي pack اختي ديال هذا اللي فيه dégradé هكا، تعطيك pack اللي فيه dégradé ديال هادو، مثلا dégradé ديال هذا وهذا، ديري معاه ال vert، ديري معاه ال bleu jean، بغيتي تلبسي جين. الطول والعرض ديال هاد. ها انتم الكبار ديال هاد الشالات اللي وريتكم دابا، رطبين فني. ها انتم العرض ديالهم، ها انتم شوفوا قداش العرض ديالهم والطول. ها انتم تبارك الله، ها انتم راه ما تيزلقش و qualité زوينه، ما لا، رطبين هادو، حيت كاين دوك اللي رخاص حارشين، une fois كتمسيهم هكا كتلقاهم شوية فيهم شوية الحروشيه. ها انتم عريض تبارك الله، وحتى الطول راه طويل، يعني غتشدي به اي شده بغيتي من دوك الشدات ديال الفولار اللي كتلقاي في الانترنت، راه غتشدي بهم كما بغيتي. ها انت راه لاويه تقريبا قريبه النص، ها وباقي عريض. هادو هما اللي قلتي 70، هادو اللي جبتنا دابا، اللوينات اللي وريتكم دابا هما اللي قلنا لكم 70 درهم. اللبسه ديالهم انيقه فنه. وعاد هادو les dégradés قلنا 85، ياك؟ نكملوا ال uni وعاد ندوزو باش من هذا. بالنسبة لهادو اللي وريناكم دابا، ال uni اللي ورينا دابا ديال تركيا، هادو اللي قلنا 70 درهم. هادو اللي وريناكم دابا ال uni ديال تركيا، هادو ديال 70 درهم. هذا ديال هنايا، ولكن حتى هو راه qualité زوينه، حتى هو تقريبا بحالو. تقريبا هذا طايح، بحال الاخر واقف شويه، هذا طايحين. لان في الملمس جاوني رطبين بحال بحال. ها انتم جايين فنين، ها انتم اللوينات هادو ماشي بحال الاخرين، ولكن نفس شحال دايرين الثمن؟ 70 تا هما. حتى هما 70. لا راه كتقول لكم السيدة داكشي اللي كاين، باش كل وحده كاينين ديال كتعرف شنو. 50، كاينين ديال 60، ولكن تنقول لكم دابا ال qualité زوينه. هذوك الاخرين ديال 50 و60 راه فيهم. هذوك معروفين، هذوك كتلقايهم في اي محل كتمشي تلقايهم. المهم الاخرين مطبوعة فيهم la marque ديال تركيا. هادو la qualité ديال la marque Étoile هاي. ولكن قلت لي هادو ديال هنا. ديال راه تبارك الله هنا شوفوا راه عندنا حنايا راه واعرين. ها انتم حتى هو في العرض حتى هو بحالو، ها انتم في الطول حتى هو بحالو، في هاد اللوين وهاد اللوين عندك فيهم هذا. Oui. وعاد اللوينات الاخرين راه عطا الله علاش واش تختار. المهم الالوان basiques راه هما اللي وريتكم ديال ال beige وال dégradé ديال الباجات وداكشي راه كلهم عندها. هادو حتى هما 70 درهم. الا بغيتي دير لكم منهم حتى هما pack، داكشي مختلف الالوان راه كيكون اختيار عندك، كيكون حتى الثمن ناقص. الا خدات مثلا pack ديال 5 ولا 6 هكا كتوصلك حتى الثمن ناقص، وكيكون عندك حتى انت le choix باش الا بغيتي تلبسي اي لبسه كتلقاي ليها اللوين ديالها. وريني ثاني شنو كاين عندك في الالوان uni. في ال uni كاين باش هاد الكشخه. اييه، ها انتوما هاد الكشخه هذا راه ولا معروف دابا غير على les motifs، كل وشنو ال motif اللي عنده. حتى هادو كبارين. كبار. ياك؟ نوريهم. جبدهم هذوك مطلوبين حتى هما. مطلوبين، كاين اللي ما كيديرش من غير les gras. حنا كنوريو بحال هكا واللي le choix راه مختلف. ها انتم العرض حتى هو، وكاين اللي كيسول على العرض والطول ديال lycra باش حتى هي تشدها كما بغات. ها انتم راه مريح ومبرد. كاين اللي كيبقى يدير في نفس هذا النوع ديال الفولار، واخا البرد واخا هذا كيبقى يدير في نفس هادو. ها انتم هذا راه بحال الكاكي، كاينين فيهم لوينات. بالنسبة للوان ها انتم هذا راه بحال الموف، هذا فيه ال gris، فيه ال noir. كاين واحد ال couleur noir. هما في هاد الصاك شتيهم. هادو. ها انتم هذا موف مفتوح شوية، وهذا بحال الموف مبارد، هذا راه يقدر يكون بحال الباج كاع، الا حطيتي عليه شي حاجة باج يجي معاها مزيان. دابا البنات غنوريكم واحد نوع اخر من الفولارة، من الشالات. ها انتم هادو ديال تركيا واقيلا. تركيا. ديال تركيا. ها انتم العرض راه ما ندويش عليه. demi-soie. demi-soie هذا. ها انتم وهاد كيبان لكم بحال transparent، راه غادي تعرفوا ديروا كيفاش ديروا باش كيولي. لا دابا من الكاميرا كيبان بحال كيبين بحال هكا. راه ملي غادي تلويه وغتقاديه غتلويه من هنايا مثلا. بغيتي ال doré يجيك عند وجهك، راه غتلوي من هنا تيجي هذاك عند وجهك، وغادي تلوي عاوتاني على راسك بحال هكا، ما كيبقى يبان والو. ال qualité ديالهم فنه. ها انتم هنايا la marque ميراي، بحال النوع ديال ال bonnet اللي وريتكم في الاول، فيه هاد ال noir هذا بهاد ال doré من هنا. وشنو الالوان اللي كاينين مازال؟ راه هما في الصف الاول. واخا نوريكم اللوينات اللي فيهم. هانتوما الفوق تنوريه لهم في الاخر. مازال فيهم لوينات الفوق. انا ملي غادي نسالي غندير لكم جولة في المحل شنو فيه، باش لا زقلت شي حاجة تشوفوها نتوما، وديك الساعة الا بانت لكم شي حاجة راه تسكرينيوها وتصيفطوها للسيده. هذا راه واحد السوم واعر مبارد وفيه الابيض، دوك الخطيطات بالابيض. هذا الابيض بحال الباج وفيه واحد الخطيطات بال doré، فن هذا. وهنايا هذا rose فيه هاد الخطيطات بالباج وحريري تا هو، بحال ال beige doré. وعاد ثاني هاد الخضيضر هكا فيه هذوك بال gris. هذا ثاني كرونه بهذاك ال doré ديالو. كيبقى لكم le choix اللي بغيتو تختاروا الالوان اللي بغيتو. ثمن هذوك 120. 120 درهم هادو ديال تركيا. شي حاجة زوينة وكيبانوا هماويين زعما، كيبانوا الشكل ديالهم واعر. انا نوري لكم les choix كاملين اللي كاينين عند السيدة، وانتم ديك الساعة كيبقى لكم les choix. بغيت تاخذوا المربعين، بغيت تاخذوا الشالات، بغيت تاخذوا ديال الكريب ولا ديال lycra، كيبقى لكم نتوما le choix. نوريهم هادو. oui c'est هادو اللي مقابلين معاهم. ها انتم كاين هادو، ها انتم lycra، هادو راه lycra تبارك الله طايحة فيها هاد الدونتيل هنايا. ها انتم هذا، ها انتم شوفوا ال motif من هنا كيفاش داير بالدونتيل، بالدونتيل. وتا هادو بحال مشبكين واحد شوية، ماشي ديك lycra اللي جاية simple. وكبار كبير تبارك الله، مبردين. هادو هما ال climatiseur تاع الصيف. الله هي في الحقيقة راه حتى في البرد خص بنادم يدير باش ما يزمتش على راسو. وثاني كيبقاو الفرق كل وحده وشنو شنو النوع اللي كدير. تقدري ديري هذا هو اللي على وجهك بحال هكا، يجي على وجهك هكا من الفوق. تقدري هذه تخليه هو التحتاني وديري هذه البلاصة هي اللي على وجهك، تنيها مثلا من هنايا وديري على راسك، وهذه البلاصة هي اللي تبقى اللور. وملي كتني هكا ثاني على هاد الجهة هكا كيبقى هذا هو اللي طايح على كتافك وهو اللي عليك من هنا بحال هكا. sinon تخليه ثاني على وجهك، هذا كيبقى le choix. هانت le choix ديال كل سيده. وهذا هانتوما راه عرض وقيله كاع من دوك اللي وريت قبل، عرض من دوك كشخه. هانتوما شي العرض كيدير الدونتيل غادي معاها من الجناب كاملين الا واحد ال face واحد اللي ما فيهش، باش تبقى عندك هاد الجهة وهاد البلاصة الاخرى، حيت هادو كيتدرجوا ملي كتلوي كيتدرج البلاصة الاخرى. هذا راه بحال ال gris مفتوح، هذا بحال ال blanc بحال ال gris مفتوح بزاف. 90 درهم. 90 درهم هذا. نوريكم اللوينات الاخرين ديالو. هذا بحالو كاين gris مغلوق شوية عليه وال noir، ما بقاوش عندك باقي هاد الجوج لوينات اللي بقاو. كاين هذا اللي بحال ال gris، هذا بحال هذا اللي وريتكم ولكن مغلوق شوية عليه، وكاين فيه ال noir. هانتوما هاد ال noir راه داخل فيه واحد شوية الابيض، رطبين وفنين. بغيتي نوريو هذا دابا الكريب ديال مصر هادو واقيلا. هادو راه تاهما تبارك الله وجدوا تاهما في imprimé بحال هكا واعرين، تما بحال شي خريطة تبارك الله. لوحة، كيقولوا لوحة. تما الريشة تبارك الله. شو الطول ديالو تبارك الله، جي واقيلا فيه شي جوج. لا اكثر، هذا ديالو فيه شي جوج بحال هكا في العرض في الطول. ها انتم شتي، وفيه اللوينات ديال الجين، يعني يجيك مع الجين، يجيك مع بحال دابا مثلا هادي يجي معاها واعر، هذا مع الجين. شتي كيجي فن. حيدي الشرب واحد شوية من هنا لبسي صحتك ونصدق واخدها لك صافي. شتي ها انتم كيجي فن. وفيه هذاك الباج، هذاك الباج اللي اصلا حنا كنلبسوه بزاف ما كيجي مع كلشي. صافي ديري واحد الصويه كحل ولا sac beige. لا هذا ال châle polyvalent passe-partout، هذا لا كيجي مع كلشي بصح، يجي مع اي حاجة يجي معها. تنشوفو تنقول هذاك كيجي مع وثقيل، عنده واحد صح زعما كتحسيه عنده فارض راسو. عنده قيمة. انت رجعي هذا، شوفي هذا طايح، هذا هو طايح، هذا داير عليه شوية، خفيف عليه شوية. هذا يجي في وقيته البرد، تلبسيه غير بوحدو كاع بلا. ها انتم هذا تا هو شو كيدير، الزويقه ديالو من هنايا جاية في شكل، والوسط جاي شوية جاي باهت شوية، جاية لون واحد، وجايين جنيبات ثاني في شكل اخر باش كتباني بحال دايرة جوج فولارات، بحال مثلا يكون الفوق في لون والجناب ملي تبغي تدوري غيبان ثاني شكل اخر. دوك الشدات تبارك الله دابا اللي كيدوروا في الانترنت يجيو معاهم هاد الفولارات هادو، يجيو واعرين. عراض، ها نتوما العرض ديالو ديال هذا والطول ديالو من هنا حتى هو راه طويل. هاد ال couleur هو اللي دارج دابا، تيبغيو بزاف. بحال vert eau، بحال vert eau. والثمن ديالو؟ 130. 130 درهم. نفس هادو اللي غنبينو دابا كلهم 130. هادو كلهم كريب مصر ياك؟ كريب. كريب ديال مصر. ها نتوما شوفوا اللوحة الاخرى عاوتاني وريدات. هذا حتى هو polyvalent، هذا جاي فيه واحد الشويبي بعيد، وجاي فيه واحد ال blanc في ال noir، جاي ال gris فيه داك الباج خفيف عاوتاني من التحت، فيه واحد الكامل الوسط. هانتوما كاع تسلفي في شي شال، تلبسي اللبسه اللي بغيتي وتهزيه ديريه. الا كنتي لابسه ال uni بحال شكل بحال هكا، لابسه شي حاجة uni. يجي سمعة هذه. تجي فولا تهزيه ديري صافي، ما تبقايش تفكري كاع في جا ولا ما جا، شنو غندير شنو هذا. هذا الشكل الاخر عاوتاني. وبصراحة تيزينوا اللبسه والله الا تعطيو واحد la valeur، واخا تلبسي شي حاجة عادية كيعطي هذا، كيعطي فيها. هاد les châles تعطيو قيمة للبسه. ها انتم هذا حتى هو، هذا مفتوح ثاني فيه هذا الابيض غالب عليه بزاف، ولكن جاي لهنا دابا. ها انت الا درتي مثلا الوسط هنا هو راسك كاين الوسط، ملي غدوري هذه بحال هكا عليك غادي يبان هذا هو اللي فوق من راسك من واحد الجهة، والابيض هو ال partie القداميه، وهذا هو ال partie اللورانيه، يعني هذا هو اللي غيبقى يبان من اللور بحال هكا. ملي غدوري بحال هكا غيبقى يبان هذا هو اللوراني هكا. فنين واعرين. والجنيبات راه بالموف هكا، تكوني لابسه شي حاجة موف ولا شي حاجة بحال هكاك في الازرق هذاك الوسطاني، لبيسات فنين وكيعطيو واحد le charme زوين للبيسه. هذا حتى هو كريب ديال مصر 130 درهم. ثاني هذا. châle des marques هذا. هذا ديال la marque. ديال كيكونوا imprimés بهذيك la marque. حتى هو 130 هذا. هادو 140. 140 هادو ديال les marques، ولكن حتى هما راه كريب. هادي راه هاد التيكيته ملصقه فيها الثمن. ها نتوما. ما كوتشي غزال. كي مع البيسه في ثاني اللبسه ديال شي حاجة اللي كتكون ديال la marque ثاني كتكون لبستها بوحدها ثاني كتكون واعرة. شي ensemble في ال noir تيجي غزال هذا. واعر فن وكبارين. الكبار ما تهضروش عليه بالنسبة للمشكل ديال الكبر. كبار يعني ماشي تيبقاو لا تلوي وتحزمي وتقادي ويبقى مزيان ويبقى شايط لك. هذا حتى هو ديال la marque. روبرتو كافالي. باش نقولوا la marque باش ما يحبسوش لينا. كتقولي غير la marque وصافي، ملي كتبينيها راه كيبان الانسان la marque ولا ما كتبان. ها نتوما راه غطيروا la marque، غتشوفوا على ال symbole غادي يبان لكم اللي كيعجبها النمر، ولكن النمر داك اللي خفيف. هانتوما راه الوسط مثلا ديال راسك غديري هذا، ولكن ملي غدوري راه غتبان la marque وغادي يبان داك شوية الابيض اللي في الجناب. هانتوما واعر هذا حتى هو 140 قلتي، هذا ديال les marques 140 صافي. واقيلا بقى هذاك ديال تجيب من هذا ديال les marques غير دابا هادو اللي متوفر. خاصة ديال les crêpes هما واعرين، هذوك زادوا شوية في الثمن بزاف، كانوا دايرين 180 160 دابا 200 وشي حاجة 200. ولا داك الشيء علاش ما زعمتش عليهم؟ لا كاينين ماليهم، كاينين زعما الناس اللي كيبغيوهم. انا ما عليهمش طلب بزاف. انا جاوني هادو حتى هما خفاف و دابا الصيف. هانتوما ها هي la marque. هذا راه يجي مع بزاف ديال الحوايج. هذا واخا تكوني لابسه ست جين يجي مع هذا، وتكون دايرة صويك في الكحل ولا صويك في هذا الكامل، هاد بحال هاد اللوين من تحت يجي معاه. هادو 140 درهم، هادو ديال les marques اللي وريناكم دابا. كاين هاد الموديل تا هو ديال غنوريك نكملو هادو ديال هادوك les deux dégradés، ولكن فيهم imprimé بال هانتوما. كديروا شي حاجة في الفولارات اللي ما ضيعاش وما كتشوفيهاش. انا بعدا هادو ما كنشوفهمش بزاف مطليين بهم بزاف، تبقى مميزين، كتبقى فن. واخا يكون كاع شي حد دايرو ما عمرك غتلاقاي مع نفس حيت كيبقاو اذواق وفيهم بزاف ديال التشكيلات وفيهم واحد اللوحات مختلفين بزاف. غير هادشي راه غير اللي مازال عندها، اما تبارك الله راه كانوا عندك بزاف تباعوا. هادشي غير اللي مازال عندها دابا، موديلات جداد ان شاء الله غيكونوا مازال موديلات اخرين. غير تابوناو في la page في انستغرام فيسبوك ان شاء الله. راه كما كتشوفوا في الشاشة راه غادي راه كلشي غادي نكتبوا لكم في غتلقاو هذا اللي مغلوق الارضية ديالو مغلوقه، وهذا الارضية ديالو مفتوحة. ها نتوما واعرين بحال دابا. هذا راه يجيك مع sac كامل، مع sac كحل، مع sac beige، مع sac زرق. ها نتوما راه فيه واحد شوية الزرقيه تما شي كيدايرين. والكبار راه ديما كنهضر انا على الكبار، حيت انا كيكون عندي كيعجبني شي فولار ما كنلقاهش كبير بزاف، ديما كنلقى هذا الموديل ديال تركيا. هادو لا قولي لي هادو الثمن، هادو 130 بحال الاخرين الاولين اللي شلنا في الاول، وديال les marques ب 140. هادو شي حاجة يجي المحل نتصابوا معاه، ماشي زعما واحد ولا تواصلي معاه هذاك الشيء يكون خير. قولي لها راه جينا من طرف هندام ترك. مرحبا. ملي تشوفوا ال message، ملي تشوفوا الفيديو في يوتيوب اولا في la page هندام ترك، راه تقولوا لها راه تصاوب معاكم. السيدة الله يعمرها دار، مقاوله تبارك الله وخدامه على راسها، تعاونوا بعضياتنا واحد يبوسي الاخر باش الامور تبقى غاده ان شاء الله. وحتى نتوما اللي كان شي وحده عندها شي مشروع ولا شي حاجة تصيفط ليا، ما كنتش حداها ولا ما كنتش قريبه ليها، تصور لي غير فيديو نحطو عندي في la page ان شاء الله، وحتى التيك توك وحتى هذا. لا يخطيك لا يخطيك، داكشي ماشي مشكل اللي قدرنا عليه راه كنديروه. هذا شوفي كي غيجيك مع تي واقيلا مع الكسوة. عرفتي حمقني جا مع الفيل. راه يشوفوا على النص اللبسه كتيبان، هذا ماشي مشكل، خطير الصراحة. انا راه ديما كنشد من هنايا بهذيك ال pince هنايا وصافي كنلوح هكا وهكا، ما بقى كاع صافي كيجي فن. وديري عندي سكانيت في هذا sac في هذا يكون في هذا اللون هذا باش ما ديريش زرق في زرق، كديري شي sac في هذا la couleur هذه، الله يزيد تبارك الله يجيك فن صافي كيجي واعر. وهذا النص الاخر ها هو اللور ثاني. ها انتم كاين هذا حتى هو ديال تركيا، قلتي لي هذا ياك؟ ديال تركيا. ها انتم العرض راه ما نهضروش عليه، ديما عندها تبارك الله على الكبار، ما عندهاش كاع شي حاجة اللي قصيرة اللي غادي وطويلة في الطول. ها انتم كاين هذا، وها هما البينات كاملين ديالو. ها انتم من التحت حتى للفوق كاين اللي فيهم، ها انتم ال rose، كاين الزيتي، كاين هادو راه dégradé هادو بوحدهم، وعاد هادو كاملين هنايا. هادو قلتي لي 130 140 140 140. هذا شي حاجة فنه والكراب ديالهم ثقيل واعر. نوريكم دابا هاد واقيلا ما وريتهمش، بغيت نوريهم بجوج دغيا دغيا. دازو هادوك قبل، لا دوك راه تقطع ملي تقطع. ها انتم كاين هذا من هادوك، هادو 130 غير هادو، هذاك اللي فيهم مفتوح. ها انتم فيهم الوان بزاف اللي تقدروا ديروا معاهم بزاف ديال الحوايج. وهذا اللي الارضية ديالو مغلوقه. ها انتم حتى هو راه كبار، هادو ديال مصر، هادو من ديال مصر 130. ها انتم 130 راه هما اللي وريناكم في الاول. وعاد كاينين دابا كاينين les foulards تركيا، فولار ديال تركيا. ها انتم كاين اللي كيدير بحال هكا، كاين شي معلمات ولا استاذات ولا كيكونوا مولفين على هذا الموديل كيديروه كيبغيوه تبارك الله. ها انتم لا تيجيو انيقين فنيين، كيجيو فنيين فيهم واحد la brillance واعر ديال تركيا. ديال تركيا. ها انتم راه فيهم هاد راه la marque، هاد la marque. ها انتم شحال دايرين هادو؟ 70 درهم. 70 درهم. انا نوري غير من هنايا دابا الالوان ديالهم اللي كاينين. ها انتم ها اللي كاين هذا، دخلوا عندها la page تبعوها، راه كدير des reels هكا اللي كتبين فيهم كل حاجة شنو. هانتوما هذا هو محلول، شو هذا كي داير تبارك الله. هانتوما داير لكم ال noir، داير لكم هذاك البيج، هذاك الوسط داك الشويبي، وداك ال rose حتى هو. شوفوا تبارك الله كيفاش داير. هانتوما ما تحلي نوري غير من هنايا باش يبان حيت هادو. هانتوما هذا بحال هذا اللي وريتكم دابا، غير هنايا جاي مفتوح فن تبارك الله. هذا واعر، فيه واحد اللوينات واعرين. هذا الموديل تاعنا. هانتوما ها les couleurs اللي فيه، داك فيه ال mauve doré، ها هما اللوينات اللي فيه. هادو 70 درهم ديال تركيا. غنصيفط لكم في اي بلاصة كنتو في المغرب. هانتوما des foulards ديال ميراي. وكاينين هادو تاع الخيط. هادو واعرين ديال الخيط، هادو خيط، هادو ماشي بحال هادو اللي وريتكم دابا بحال ال soie. بقاو ثلاثة. هادو بقاو ثلاثة، حتى هما نفس الثمن. حتى هما نفس حتى هما الثمن. 70. هانتوما كاين هاد خيط، هادو راه خيط واعرين. كاين هاد les châles ديال الخيط. هاد les châles. ديال تركيا. ديال الخيط واعرين هادو ديال الخيط. هانتوما تبارك الله كبارين. فيهم les couleurs. هادو خيط. تنهز لكم التليفون، خليني نهز التليفون في الاخر وغادي نوريكم المحل شنو فيه كلشي، باش اللي زقلتها راه تشوفوها. في هذا تا هو فيه les couleurs. انا ملي غنهز التليفون ديال لكم دوره على المحل راه غنوريكم وعريض تبارك الله. شوفوا العرض ديالو قداش. هاد ديال الخيط شحال دايرين؟ 120. 120 درهم. كتاخذوا فولار ديال القلب، ماشي كتاخذوا دوك العاديين. شوفي هادو تا هما هادو تا هو ديال بغينا الخيط نديرهم هذا. حتى البرد، عندي تاع الخيط تا هما. هذا تا هما البرد، هادو البرد واعرين جايين بحال مقطنين شوية. ها انتم واعرين. ها انتم هادو ديال الخيط، هذاك تا هو بحالو غير اللون مختلف. ها انتم اللون الاخر شفتوه كي داير، فيه شي الزيتي، فيه الكامل، فيه البيج. تمشي ليا بزاف هاد la couleur واعرة. وخصوصا الخيط كيشد في الراس وكيبقى ما تيقرش. ماشي هذيك الخيط، راه كاين واحد الخيط تنديروه في راسنا تتحسي به تيقرص. هذا لا، هذاك داخل فيه النيل وهذاك اللي كيقرص. 100% coton. هذا ديال تركيا، هذا تركيا. فنينه تركيا. تبارك الله على زوينين هادو تا هما. ها انتم هذا ها هما اللون ديالو، هذا فيه شوية الزراق، فيه يجي مع الجين عاوتاني. انا كنهز غير اللي كيجي معاه، كنهز غير اللي كيجي مع اللبسه. ها انتم هذا تا هو فيه هذا الكامل، ها كيكون عندك شي sac في الكامل ديري معاه يجي واعر. كاين هذا ثاني، ها انتم هادشي كله راه خيط اللي كنوريكم دابا. الثمن ذكريني بالثمن اللي قلتي لي. هذوك 100. 100 هذا الخيط 100. ها انتم شوفوا اللوينات كي دايرين فنين واعرين. ها انتم تقدري تشدي من الجهة الاخرى ديال الشال يبان بحال درتي شال واحد اخر، وتقادي اللبسه ديالو كتجي يجيو فنين في اللبسه. وثاني كيبقى les choix ديالكم نتوما كل وحده وشنو كتبغي دير. هذا ال bleu، هذاك ال bleu هذا اللي وريتو لهم، هذا وريتو لهم كل هذا هو اللي وقفنا فيه قبيلة. هذا فيه جوج. نوريكم دابا دوره على المحل. هانتوما بالنسبة لهادو اللي قلت لكم غنوريكم دابا، هي ملبوسه في المانكان، هادو ديال الخيط. هانتوما شفتو كي داير واعر، ها هو ملبوس. هذا اللي ملبوس هنا عاوتاني، هذا من هادوك ال dégradé اللي شال واحد النص ديالو على العرض ديالو في لون، وها هو النص تحتاني هنايا في الباج. هادو هنايا ها هو اللي وريتكم مربعين، هذا الاول ميراي والاخرين foncé. ها انتم مربعين هادو كاملين، هادو هنا مربعين اللوينات كاملين، تختاري تتعيا في الالوان. ها انتم هذاك اللي وريتكم الفوق ديال تركيا فيه خويطات داخل فيه، هو هذا. كتبيعي كاين حتى التواب عندك ياك؟ ها انتم التواب تبارك الله. ها انتم هذا راه هذا والتفصيله ديالو، الثوب والتفصيله ديالو. ها انتم شوفوا هذا شحال واعر تبارك الله. هذا والتفصيله ديالو تحتانيه، هذا واللي معاه. هانتوما راه كدير اثمنه مناسبة، تجيو عندها تقولوا لها حنا من طرف هندام ترك، دير معكم ثمن زوين. هانتوما هذا حتى هو راه ديال ليكرا. راه كاين شي حاجة اللي ما وريتهاش لكم على حساب كاين عندها بيجامات، كاين عندها بزاف. هانتوما هادو ديال ليكرا هنايا، كاين عاوتاني ديال الخيط هنايا، كاين هادو عاوتاني ديال ال demi-soie. هانتوما هنا ديال ال demi-soie. هانتوما البنات هادوك الفوقانيين الشرط اللي الفوق حتى هما راه كاين الخيط. هانتوما راه خيط هادو، وعاد هادو اللي وريتكم راه وريتكم les couleurs ديالهم لتحت، هما الوان اخرين عاوتاني هنايا. ها هي هنا دايراهم مانكان. وهنا هادو ديال les marques اللي وريتكم 140 درهم. كاين هاد les couleurs هادو ديال الكريب ديال ماسرا. وعاد غنوريكم عاوتاني البيسات ديال البيسات بحال العباية، ممكن تلبسها للمحجبه وممكن لا. وعاد les survêts عاوتاني ان شاء الله. هانتوما السيرفيتات ديال تومي لايف، هانتوما ديال تركيا هادو. انا عندي وحده منهم تبارك الله راه باقا كما هي، بحال اول مرة شريت. لا والله الا واعرة، عندها اكثر من ما يسيبهاش. لا فنين، خاص عاد بنادم ملي تنشريها راه غتنشرها مقلوبة باش ديك الشمس عاوتاني مع ال couleur هادو شحال دايرة ليهم مروانه؟ 300 درهم. 300 درهم، يعني غير هي راه normalement ما كتبيعهاش ب 300 درهم، غير البنات اللي غيجيو من عندي انا راه غتبيع لهم 300 درهم. normalement راه دايرة 320، 300، 330، 300 درهم. والله الا ثمن مناسب. هادو ديال تركيا. عاد عندها couleur اخر، عندها هذا ال noir فيه شوية الاحمر والسروال في ال noir، وعندها ثاني هذا. بزاف les couleurs. ها انتم هذه راه في ال gris، راه كتجي تقريبا على الركبة، اولا البنت اللي قصيرة شوية راه غتجيها هابطة شوية على الركبه. والسروال ديال هذه bleu marine واقيلا، ياك؟ كيكون ديما السروال فيهم bleu marine ولا noir. ها انتم فن qualité ديالو واعره، كيجي عريض بحال هكا من التحت شويه، فيه السيرات ديالو من الداخل، والثوب راه garantie، شي حاجة ما تحبب لك ما تسمد، شي حاجة ديال تركيا فن. 300 درهم ثمن جد مناسب. هذه bleu marine، ها انتم هذه bleu marine. صافي هكا والله الا حسن جات ديك المانكان بحال معوقه. ها انتم فن، ها انتم شوفوا الكتاف من هنايا، راه واخا تكوني ما تجيكش قد من كتافك، راه هذا الكتف كيتقاد مع كتفك كما جا كما كاين. هذا الموديل قلتي لي فيه غير الام الام والال. ها انتم السروال ديالها راه بحال السروال الاخر، غير هو هذا فيه السير كتزيري به من برا، الاخرى من الداخل. لا فنين هاد السراول ديال WND هادو فايتين دايزين عندي واعرين. عندك فيها هذا الموديل، هذا فيه ال bleu marine، فيه ال bleu marine وال noir، والطايات فيها ال M وال L. وال survêt الاولى ديال طومي شنو هي الطايات اللي فيها؟ فيها XL وال L وال double XL و XL. صافي. والثمن نفس الثمن هادو تا هو 300 درهم. اللي جاي عندي من هند. مرحبا بك، مرحبا بكم كاملين البنات. وتعرفوا على هاد البنت، غير الكلينات ديالي الغزالات طلبوا مني طلبوهم ووفراتهم ليهم، ثمن مناسب واعر. ها انتم نوريكم واحد الكسيوه عاوتاني، هادي الكسيوات هادو تلبسوهم حتى في الخريف ولا في البرد، تيجيو زوينين مع les châles، مع الشاله ديالها. هادي مفصلة هادي، ها انتم عندها هاد الوحيدة هادي باش تيجي معاها. اييه خرج لي هذاك اللوين اللي فيها، اييه واعرين كيجيو فنين. يعني قلت لكم كسيوه في اللبسه ديالها راه كتجي فن. البنات اللي كيبغيو العرض وكيبغيو لبسه زوينة انيقه، زعما ماشي دوك محتشمه وزوينه واعرة، كتلبسيها مع السبرديله، مع صبيبيط عادي، مع اي حاجة كتجي فنه. حتى الخدمة ديالها زوينة والثوب ديالها ها انتم هذاك الكريب 150 درهم هذه البنات. ها انتم وال taille ديالها فيهم les tailles. ها انتم اللوين الاخر، ها انتم شوفوا هذه كيفاش جا هذاك الفولار 200 درهم. الفولار تبارك الله جاها فنه. كتاخذوا شي حاجة اللي ما ضيعاش في السوق بزاف، بحال دوك الكساوي اللي معروفين كتلقاي كلشي لابسهم، كتلبسي واحد الحويجه اللي كتكون زوينة. ها انتم فيها في هاد les plissés من هنايا، فيها هاد اللوين وهاد اللوين، ياك مازال وفيها ال noir البنات، شي حاجة فنه. ها انتم ال noir ديالها جابت لكم المراة كاملة حتى لهنايا المانكا. ها انتم لابسه خمار اللي تيبغي يلبس الخمار. دوك هاد الخمار البنات راه هذاك الخمار اللي كيكون مربع وكبير، مربع وكبير تبارك الله، راه تا هو بحال الكريب. ها انتم كتجي عريضة وفنه. نشوف الستر كيفاش كيجي. ها انتم كتجي هابطة بحال هكا الا بغيتو، هي اصلا راه عريضة وكتجي هابطة بحال هكا من هنايا. 150 والفولار 70 درهم. ها انتم البنات كاينين هادو هاد بحال القفيطنات، هذا راه قفيطن عندك فيه لوينات واقيلا ال blanc وال noir، كاين هذا فيه الابيض وهذا ال couleur هذا. انا غنوريكم بصفة عامة وانتم اللي حاجة اللي عجباتكم راه غتسولوا عليها السيد. هذا شحال داير هذا القفيطين؟ 200 درهم هذا. ها انتم هاد البيجامه بحال شكل البيجامه، ها انتم هاد فيها الكرونه، هاد الخضيضر، وهذا راه بحال القفيطين تبارك الله. ها انتم شوفوا كي داير، هذا واقيلا ديال ماسره، جاي الثوب ديالو طايح. ها انتم هادشي كبير فن. وعاد هادوك الفلارات الكبار اللي كيكونوا مربعين كبار، هادو بال bonnet هادو. ها انتم هادو بال bonnet فيهم هاد ال couleur، وهادي 70 درهم ياك. كاين هذا، كاين هاد الباج، كاين هذا. ها انتم الالوان. وكاع اللي عندكم نتوما شي حاجة في الشال بغيتو تسولوها عليها واش عندها ولا لا، غير تسولوها عليها راه تلقاوها. ولا ها انا نوريكم الموديل الاخرين. ها انتم هادي راه ديال طومي بحال اللي كنت وريتكم من هي. ها انتم البنات هذا غير ال bonnet بحال تجي بحال نينجا، بحال شكل نينجا. ديري مع اي شال اي couleur، ديري مع هذا يدخل هذا اللبيسه لما يكون لاصق. بحال المهم هو هذا اللي هو هذا اللي احسن هنا. من النينجا هذا. قطن 100%. هذا الشكل هذا، هانتوما هادو راه داك اللي بال bonnet 60 درهم، وهادو ديال ميراي اللي uni لون واحد جاي رطبين. هادو هما les couleurs ديالهم. هانتوما كاين هاد ال rose، هاد ال moutarde، bleu marine، noir، وهاد الخضيضر هذا، وها هما الالوان كاملين اللي كاينين. وعاد كاين هذا حتى هو، هانتوما هذا اللي كيجي bonnet من الداخل، ولكن هادوك الشال من محطوط من الفوق هكا. هادو دايرين 50 درهم ياك ولا 60؟ لا، هذوك 50 ولا يمين هذيك اللي بال bonnet ب 70. هكاك 70 وهادو 60. هانتوما الالوان كاملين ديال الشالات اللي كاينين. الموديل راه تصيفط توصل حتى لعندك. هاد سليبات حتى هما، هانتوما شوفوا سليبات كي دايرين، شحال دايرين هادو هما روانا؟ 30 درهم. 30 درهم. فنين واعرين. هانتوما شو اللوينات اللي فيهم، هانتوما هذا هذا هذا، فنين فنين قطنيين، 30 درهم، فنين، الثمن زوين. هانتوما اللوينات كاملين فيهم طايات وقيلا لا؟ لا، فيهم les tailles. فيهم les tailles. هذه بحال مثلا هذه L، بحال هذه دابا L. كاين M، L، XL، double X. فنين ديال القطن 30 درهم، فنين، ثمن زوين بزاف. هانتوما لوينات فنين. عندها فوطات، هانتوما هاد الفوطات حتى هما، هاد الفوطات هانتوما الفوطات شي حاجة فنه. نتمنى البنات يكون ما طولتش عليكم، واللي بغات شي حاجة هانتوما هاد les soutiens الفوق ولكن قطنيين. اللي بغات شي حاجة ولا بغات تسول على شي حاجة تواصل مع السيدة في les coordonnées اللي كاتبه لكم في الفيديو. وراه السيدة الله يعمرها دار، نتشجعوا مع بعضياتنا ونعاونوا بعضياتنا. اللي عندها شي حاجة وبغات نحط لها فيديو ديالها ولا شي حاجة نتعاونوا مع بعضياتنا، مرحبا بالجميع. تيك توك ديالي راه service one tap one، service one tap اولا سالين service، راه تلقاو تيك توك ديالي. مرحبا بالجميع وشكرا لكم على المتابعه. واي حاجة تواصلوا مع السيده، راه غنحط لكم الانستغرام ديالها. عندك حتى الانستغرام ياك؟ انستغرام. انستغرام وفيسبوك الصفحة ديالها، والتيك توك حتى هو كتحط les données ديالها وداكشي ديال اللي عندها اللي جابت سلعه جديدة وهذا. تواصلوا معاها ومرحبا بكم والسلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. بالنسبة للنعت ديال المحل البنات، هنا كاينه مدرسه ديال ياسمين ديال l'OCP، وهنايا كاينه مدرسه اصباح في حي المطار، وهنايا ها هي قصاريه ايه، ها هي فين جات حدا هاد الجزار هنايا، راه باينة لا رديتو معاها البال راه باينه. وراه كتصيفط السيدة لجميع المدن، توصلكم الامانات ديالكم حتى لعندكم. هانتوما كطلعوا مع الدريجات كتلقاو هاد السيد مول المكياج هو الاول، وكدوروا على اليمين ديالكم، وكاين حتى على اليسار محلات محلولين في لباس متنوع وسلعه متنوعه، ومرحبا بكم.